السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين سمعنا وقيل مسيلمة الكذاب وجراوه كاع خرجوا قال لك هذو حنايا من مدافعين على جمال بالماضي، هما دايرينو غير مظلة. غادي ندير لكم كيفاش هذا مسيلمة الكذاب مع جماعته كيفاش يتكلم على جمال بالماضي باللي هذا ما جاب والو، لا ما ربحنا coupe du monde، ما جاب coupe d'Afrique في العقد تاعه الحقيقي، ماشي تاع 3 شهور وجبنا coupe d'Afrique، تاع في وقت كنا محتاجين coupe d'Afrique. كاين امور هما لصقوا فيها عنقوها هكا، ما بغاوش يطلقوا هذيك coupe d'Afrique هذيك، حسبوا باللي فما سايك تحبس. راك تشوف كيفاش هو كيفاش يتكلم على انا ماشي بي انا ما شو نقول لكم كلمة ايش عملي واحد راه يجي عندي commenter من لا. المهم اني نكشف فيه لحبابنا اللي كانوا مغيد اللي كانوا عارفينه باللي كذاب، انا نكشفوا فيه. هذا ما كان واللي كان مغلطهم، هذا اللي كان مغلطهم كاين بزاف ناس فاقد به، خاصة اللي كان مغلطهم، ماشي اللي مازالوا مساكين يقارعوا للماتش يتعاود، ماشي اللي راهم يقارعوا للماتش يتعاود. هذاك ما عندك ما دير له، هذاك ما عندك ما دير له. واحد شرا حمار، واحد شرا حمار، والله كيما نقول لكم شرا حمار، مولاه كان معلمه ما يربطه ما والو، غير يدير إيه هكا، يجي هكا في الخيال تاعو، خيال تاع الحمار، يجي يدير له هكا الطارفه يلعبها حزمها مع الاخر، مع كيسموها يا ربي، مع الشجرة ويروح ولفو كيما هاك، ما يدير له لا طارفه لا والو، مخليه باعه. mais باعو قال للسيد، قال له شوف ما تشري لا طارفه، صابو باش يشري طارفه، قال له بين نربط، قال له لا ها شادي. السيد mais راح ولا يجي الصباح، لا استغفر الله يا ربي، جا يعني خلاه، هيا قال له لا ما بغاش يمشي. شكال الجاره قال له كيف الحمار عطيتو لي ما يمشيش؟ قال له لا، قال له في الخيال تاعو بلي راه مربوط، قال له روح دير له غير هاك قلع، يا بين له عند الشجرة بلي راك، وقال له يمشي وحده، راح دارها صابه يمشي وحده. هذو الناس اللي مازالوا يقارعوا الماتش يتعاود ويقارعوا القصامه يتعاقب، ما عندك ما دير له. اش غادي اسمعوا تشو معنا، اسمعوا، بارطاجوا جماعة، بارطاجوا بارطاجوا. بزاف يقول لك احسن بلد في افريقيا، يقول لك ما على باليش انا الاخر هذاك تاع السينيغال اللي دا la coupe d'Afrique وكذا ومنا، والسينيغال راهي مطوره وكذا ومنا، يقول لك راهي في الثمانينات. كيفاش هذا جمال بالماضي يدي 160,000 خارج من كاس افريقيا، خارج من كاس العالم، ما نهضروش عليها، خير جبت خير. ما تساعدكش يا اخي يا واد الخبيث يا حلوف. Pourquoi واو لا pourquoi ما تهدرش؟ علاه تقولوا تبد اختك منها، تخاف يفيقوا بيكم؟ Pourquoi واو لا تكذب، علاه تبيع الكذب، تبيع الاوهام، علاه انت عارف الحقيقة ومستعمر روحك. عباك تا كي صاري لك مسيلمة الكذاب، مستعمر روحك، داير استعمار روحك بلا استعمار، داير مستعمر روحك. ما تنجم، انا علاه قلت لكم انتوما ما تنجموش تهضروا الحقيقة، لازم تهضروا الباطل باش تاكلوا الكسرة، تاكلوا الكسرة بالحرام. ناس مأمنين فيكم، يديركم j'aime، يديركم منا، بصح انتوما ما تعطوش الحقيقة. اسمعوا تشوفوا معنا، اسمعوا، هيا اسمعوا. هيا خويا نعيم صافي، انا ما نديش كاع المعلومات من لا خلينا نمشي هذه، نجوا لهذه. قريت انا كاين بزاف les staffs، انا كي شفت هذيك الجماعة كاع واحد 12 واحدة، يا قلت انتيك هذه تسمى تسلكني، غدوه ندير عليها فيديو 315 نتاع على 12 بنادم، فهم كيفاه واش راح يصح بالماضي هذيك هي، يا ربي صح له 80,000، فهمت؟ إيه دوك هما كي راهو يقول لك 240,000 اورو، 60,000 ولا 70,000 لل staff، هذيك هي 70,000 لل staff، كي تحسبها انت 70,000 لل staff ماشي كاع يدو كيف كيف، فهمت؟ كيفاش انت analyse تاع فيديو. خاطش في ال staff كاين analyse vidéo اللي بعثها لي نتاع analyse vidéo يدي 30,000 في الشهر اورو. 30,000 c'est بزاف راه خو، 30,000 مدير في ما على باليش انايا وزير ما يديهاش خو. يدبرك يكذب هذا، يدبرك يكذب. 30,000 اورو راهي دراهم، فاهم؟ دراهم دراهم. 30,000 اورو في الشهر راهي دراهم خويا، واش بيه في افريقيا خو، فهمت؟ 30,000 اورو كيف حبيت تقول لي انت زعما analyse vidéo يدي 30,000 اورو في الشهر هكذاك، انا ندخل ندير analyse vidéo، الناس قاعد تدخل تقرا دير analyse vidéo. بالك في اوروبا في كاش نادي كبير في مانشستر سيتي ولا analyse vidéo يدي 30,000 في الشهر، فهمت كيفاش؟ تاع analyse vidéo في l'Afrique 30,000 في الشهر c'est grave. مساعد مدرب يدي 40,000 ما كانش منها، كانش منها. مساعد مدرب يدي 40,000 هذه كاع ما كانش منها. او نجيب لك بلدان تونس ولا يخلصوا المدرب تاعهم 60,000. 60,000 انت مساعد تونس 15,000 اورو راح يدي 40 50,000 اورو في الشهر، c'est بزاف خويا الهاشمي، ما كانش منها. ما تدخليش في راسي باللي بوراس يدي 30,000 في الشهر. واش راهو يدير بوراس؟ ما رانا نشوفوه فيه والو. مدرب par exemple مدرب تاع واسمو تاع الحراس، تشبك منا وتشبك منا، راح يدي 40,000 اورو في الشهر. انا قلت لك كي تحسبها 30,000 اورو في الشهر تبقى الجمال بالماضي 160,000 اورو، فهمت؟ كي تجي تقول لهم راكم تكذبوا ماشي 240 160، يقول لك ثاني 160 بزاف. يقول لك احسن بلد في افريقيا، يقول لك ما على باليش انا الاخر هذاك تاع السينيغال اللي دا la Coupe d'Afrique والله ما يعرف على بالي وكذا ومنا، والسينيغال راهي مطوره وكذا ومنا. يقول لي واش راهو يدير بوراس؟ شو سمحوا لي والله ما يعرف l'entraîneur تاع اليوس سيسي، ما يعرفهمش، ما يعرفش. على بالك بلي غير يهدر صابها مليحة في الهضرة يهدر، والله ما يعرف les entraîneurs، والله ما يعرف. تقولوا له على غفلة، تقولوا تاع تونس ما يعرفش بلي قادري، تقولوا فيكتوريا تاع مصر ما يعرفش، ما يعرفش les entraîneurs زعما غير هاك يا الله يدمر وصاي. هذا ما كان كيما كي هو كي ذاك بوكلبه، كيما هو اصلا عندي هنا التصريح يهدر في صحابه، يهدر في ذاك الشعبلي وهذاك الشينويه، يقول لهم لا خاطيهم ما يعرفوش اللعابه و les entraîneurs ما يعرف. والله العظيم صابو يهضروا صايك، ما رانا نشوفوا فيه والو. مدرب par exemple مدرب تاع واسمو تاع الحراس، تشبك منا وتشبك منا، راح يدي 40,000 اورو في الشهر. انا قلت لك كي تحسبها 30,000 اورو في الشهر تبقى الجمال بالماضي 160,000 اورو، فهمت؟ كي تجي تقول لهم راكم تكذبوا ماشي 240 160، يقول لك ثاني 160 بزاف. يقول لك احسن بلد في افريقيا، يقول لك ما على باليش انا الاخر هذاك تاع السينيغال اللي دا la Coupe d'Afrique وكذا ومنا، والسينيغال راهي مطوره وكذا ومنا. يقول لك راه كيفاش هذا جمال بالماضي يدي 160,000 خارج من كاس افريقيا، خارج من كاس العالم. ما هضروش عليها خير. يقول لك احسن بلد في افريقيا، يقول لك ما على باليش انا الاخر هذاك تاع السينيغال اللي دا la Coupe d'Afrique وكذا ومنا، والسينيغال راهي مطوره وكذا ومنا. يقول لك راه يدي 80,000. كيفاش هذا جمال بالماضي يدي 160,000 خارج من كاس افريقيا، خارج من كاس العالم. ما هضروش عليها خير، جبت خير. ما تساعدهاش في الكذب. ما كان لا parce que 315,000 واش راح نقول لهم يتقاسموها بيناتهم؟ impossible، impossible staff يقسم كيما المدرب، impossible. نطلع لهم في السومه نقول لهم ال staff يدي كل واحد يدي 45,000، يقول لك يدبر كيفاش بيكذب 45,000 اورو، حتى وديرها 45,000 اورو ولا يحوس يدبر في كذبه، بصح ما طاش ما طاش ما طاش ما صابش كذبه شابه. طلع لك انت في 5 يبقى جمال بالماضي يدي فوق 100,000، فهمت؟ كاينه منها. جمال بالماضي زاتشي هو اللي طلع له السومه، فهمت؟ زاتشي هو اللي عطالو طلع له السومه، يعطي له واقع 120 ولا 150 ولا، فهمت؟ دابا ليش انا كيفاش؟ ولا راهم ينفخوا في ال bilan باش يصفيو روحهم، فهمت؟ راهم ينفخوا في ال bilan ويحصلوا باللي يرمي هنا زعما بزاف، لان هما سرقوا بزاف دراهم. واش يقول لك؟ يقول لك دير باللي ال staff كامل يخلص كذا، ودير باللي كذا يغونفليو، راك شايف؟ رميها على بالماضي والجماعة، فهمت؟ ورميها على اللاعبين. كيفاش اللاعبين تصفية كاس افريقيا يعطوا لهم انت 4 ملايين اورو؟ يسرقوا يسرقوا، فهمت؟ يسرقوا يسرقوا. الاتحادية تاعنا سراقين. تعجبني مين تاع حمار، عباك كي تعجبني مين تاع حمار، اكبر حمار. في الرياضة. والله لا حماره ويكذب، دبر في الكذب ما صابش، الله غالب. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاوعنا، وان شاء الله ديما معاكم بجديد. اللي مشي abonné يابوني معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا.